السلام عليكم ورحمة الله، كيفكم متابعينا؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله أموركم بخير. اليوم رح نقدم لكم تجربة جديدة مع طنجرة النينجا، وتجربتنا لليوم من أسرع الوصفات وأنجحها بهي الطنجرة الذكية ويلي هي شيش طاووق. رح نتعرف بهذا الفيديو عن أفضل تتبيلة لهي الوصفة، بالإضافة لطريقة عملها بطنجرة النينجا بأنجح طريقة وبحيث يطلع الشيش مستوي وطري من جوا. فتابعوا الفيديو للآخر، وبتمنى الاشتراك بالقناة والمتابعة والإعجاب بالفيديو لا تنسوا. ويلا نبدأ. مكونات طبختنا لليوم رح نحتاج لكيلو من صدر الدجاج. طبعا بنكون مغسلينهم منيح، وإذا بدكم نقعون بمي وخل وملح كمان مشان ينضفوا أكتر. وراح يحتاجوا لكاسة زيت، بالإضافة لأربع أسنان من الثوم، ملعقة كبيرة من دبس الفليفلة، بالإضافة لمعلقة كبيرة من دبس البندورة، ومعلقة كبيرة من خل التفاح. أما بالنسبة للبهارات فرح نحتاج معلقة صغيرة من الفلفل الأبيض، بالإضافة لنص معلقة صغيرة من الهيل، نص معلقة صغيرة من الزنجبيل، وربع معلقة صغيرة من القرفة. أما بالنسبة لآخر مكون معنا واللي هو الملح رح نحتاج لثلاث معالق صغيرة. رح نستعمل زبدية كبيرة لخلط المكونات مع بعضهم. طبعا أول شي لازم نخلط البهارات منيح مع بعضهم، بعدين بنقطع اللحمات وبنحطهم فوق البهارات وبنخلطهم منيح بالبهارات لحتى يتشربوهم تمام. بعدين بنحط الزبدية بالبراد حوالي ساعتين لثلاث ساعات، وإذا بتحطوها من قبل بنهار بيكون أحسن. أما بالنسبة لتقطيع صدر الدجاج إخواتي، صدر الدجاج تقريبا بيجي حوالي النص كيلو اللي مستعمله أنا، رح نقسمه لقطعتين وكل قطعة بنقسمها لثلاث قطع مثل ما نكون شايفين. طبعا النصانية بنخليها رفيعة شوي لأنه فيها الأسمك لحم، والجناب يعني حسب عاد احنا صدر الدجاج وكبره. وبعدين كل قطعة بنقسمها لثلاثة أو أربع قطع بشكل متوازي أضلاع، كرمال نحصل على أفضل نتيجة بالنسبة لشوي الشيش طاووق بالنسبة للاستواء وتأمير القطعة. وبعد ما نخلص تقطيعهم بنحركهم تحريكة ماكنة بالبهارات، ندعكهم منيح كرمال يتشربوا البهارات منيح. وبعدين بنغطي الزبدية وبنحطها بالبراد من 3 ساعات ليوم كامل. واخواتي بالنسبة للشيش طاووق سلطة الكول سلو بجنبها إجبارية، فلهيك رح نحضرها بسرعة ونشوف طريقة تحضيرها بأسهل ما يمكن. رح نحتاج لجزرتين يكونوا وسط مبروشين ومزبطين مثل ما انكم شايفين، بالإضافة لحوالي نص راس صغير من الملفوف ومغسلينه بمي وملح وتاركينه يتصفى. وراح يحتاجوا لثلاث معالق كبار من اللبن أو الزبادة، بالإضافة لست معالق كبار من المايونيز. طبعا المايونيز يا بنكون جايبينه من المحل أو علب جاهزة أو بنكون عاملينه بالبيت. وراح نحتاج لمعلقة كبيرة من السكر، وإذا عندكم سكر ناعم بيكون أحسن، بالإضافة لمعلقة كبيرة من خل التفاح. نخلطهم منيح مع بعضهم لحتى يدوب السكر ويتخلطوا منيح، ومننزلهم فوق الملفوفات والجزرات ومنحركهم شوي شوي، بس بنحاول ما منرص ايدنا عليهم كرمال يضلوا هيك مفرفتين وامورهم تمام وما تطلع المي من قلب الملفوف. ومنغلفهم ومنحطهم بالبراد اقل شي ساعة قبل ما ناكلهم. وبعد 3 ساعات تقريبا صاروا عندنا الشيشات جاهزات للشوي. رح نستعمل عودان خشب لشكهم، وإذا ما عندكم عودان كمان بصير بدون ما تشكوهم، بس أنا بفضل يكون في عودان ونشكهم مشان تكون الطريقة أساسية. بما أن قصيناهم على شكل مستطيلات وصار معنا متوازي أضلاع، بناخذ القطر تبع متوازي الأضلاع مثل ما نكون شايفين بالعود. هلا بتقولوا لي فتنا بدرس رياضيات، بس مشان وصل لكم الفكرة، يعني بمعنى آخر بناخذ العود من أبعد زاويتين بالقطعة. نقدر نشكهم بهي الطريقة بدون ما نحط بيناتهم ولا شيء، ولكن أنا بفضل الطريقة الثانية يلي بنحط فيها قطع فليفلي بيناتهم، أنا بحبها أكثر، بتطلع هيك أزبط. أنتوا جربوا الطريقتين وشوفوا الطريقة اللي بتناسبكم، وإذا لسه عندكم قطع دهنة وبتحطوا بيناتهم تطلع معكم الأمور خرافية على الآخر. رح نبدأ نشغل الطنجرة، ورح نستعمل اليوم برنامج ستيم ميلز، برنامج الشوي بالهواء والبخار. نقلب على النظام الثاني، نظام الشوي بالبخار. طبعا رح نستعمل هذا البرنامج كرمال الشيش يستوي من جوا وبنفس الوقت يحافظ على طراوته ويتأمر من برا، لأنه الشيش بس نشف بصير ما له طعمة أبدا. نفتح الطنجرة وراح نحتاج لوصفتنا اليوم 3 أرباع الكاسة من المي. منكتها بأسفل الطنجرة ومنضيف الشيشات تبعيتنا وبتكون الأمور تمام. من على اليمين راح نحدد درجة الحرارة وراح نستعمل حرارة 165 درجة، ومن على اليسار بنحدد الوقت راح نستعمل 15 دقيقة من الوقت. طبعا بالنسبة للشيش طاووق راح نستعمل هذا البرنامج بس، وبنكبس على زر ستارت ليبدأ البرنامج. راح تبلش تحضر بخار، وبعدها راح تبدأ بعد الوقت بعد تنازلي، وبتكون خلصت الوجبة الأولى من الشيش طاووق يلي عملناها. طبعا اخواتي بالنسبة للشيش طاووق حصرا على هذا البرنامج، برنامج جريل، برنامج الشوي على الهواء، كله ما بيشتغل غير على هذا البرنامج. طبعا ما راح نحتاج نفتح عليهم ابدا، راح يضلوا ال 15 دقيقة
بالنسبة للزيت احنا بالأساس عاطينهم بالتتبيلة الزيت منيح، وإذا بدكم وقت ما نحطهم اعملوا لهم هيك دهنة بالزيت قبل ما ينشغل البرنامج، و15 دقيقة وبتكون أمورهم ممتازة وغير شكل. بنسمي بسم الله وبنفتح عليهم، وغبشت الكاميرا ما عاد شفنا شيء. خلينا نطالعهم ونشوف مع بعض كيف بدنا نحط الوجبة الثانية. طبعا الوش الفوقاني بيكون مستوي وممتازة أموره، بينما الوش التحتاني بس بنقلبه مثل ما انكم شايفين، بنعمل له قلبة وبنرجع بنحطهم 5 دقائق على نفس البرنامج، وما بنضيف مي لأنه الطنجرة بضل فيها مي على برنامج ستيم ميلز ما بتبخر المي بالكامل. 5 دقائق وبتكون أمورهم ممتازة. وبعد ما خلصنا الفوج الأول بنبلش بالفوج الثاني. مثل ما انكم شايفين حطينا بيناتهم قطع فليفلة، بيطلع منظرهم أحلى، وطبعا النكهة بتطلع خرافية على الآخر. أنا بالنسبة لي بفضلهم هيك، ولكن في أشخاص بتفضلهم بدون الفليفلة. بنصحكم تجربوها مع الفليفلة وأنا متأكد رح تعجبكم أكثر، وكتبوا لي بالتعليقات أين أحسن طلعت معكم. بالنسبة للمي بنضيف لنا حوالي الربع كاس من المي لأنه الطنجرة بيكون لسه فيها مي. حطيت الطبقة الفوقانية شيش، والطبقة التحتانية حطيت فيها بصل وبندورة، وانتو شوفوا شو بدكم بجنب الشيش طاووق حطوه بالصف التحتاني، بينما الصف الفوقاني بنكسبه بالشيش مشان ما نرجع نشغل عليهم 5 دقايق مرة تاني. مباشرة بيتحمروا من فوق ومن تحت، والخضرة اللي حطيتوها من تحت كمان رح تطلع مستوية وغير شكل على الآخر. وآخر خطوة رح نعملها كرمال يطلع معنا الشيش طاووق على كيفكم، ويلي هي تدخينه بالفحم كرمال يطلع أحسن من أي مطعم ممكن ناكله فيه. رح نشيل الخضرة اللي حطيناها بالصف التحتاني ونحط بمكانهم الشيشات يلي عملناهم بالكامل. مثل ما نكون شايفين بنحطهم بالطنجرة، وطبعا بنكون مشغلين الفحمة، بنشيل سيخ بنفضي مكان للفحمة، بنحطها وبنحط فوقها نقطتين أو 3 زيت. طبعا ما بنكتر زيت كرمال ما يعبق البيت كله. بنسكر الطنجرة وبنقلبها على نظام الضغط، وبنتركها حوالي ال5 دقايق لحتى يتدخنوا على الآخر. وأكيد إخواتي الطنجرة لازم تكون مطفية، بنظبط الصفرة لبين ما يتدخنوا وبنتوكل على الله. وهيك بتكون وجبتنا جاهزة لليوم. مثل ما انكم شايفين إخواتي الدخان قليل، بينما إذا كترنا زيت رح يصير دخان كتير، فما بنصحكم أبدا تكتروا زيت على الفحمة. منطالعهم ومنشكلس الصفرة وخلينا ندوق الطعمة لنشوف. طبعا ملاحظة مهمة إخواتي بالنسبة للشيش طاووق، بفضل تكونوا مجهزين السفرة ومن يطلعوا من الطنجرة ينزلوا على السفرة. طبعا أنا هون برد شوي بس مشان التصوير يعني إجباري. شوفوا لي على هالسيخ إخواتي، شي ما شاء الله بشهي على الآخر. مثل ما انكم شايفين تحميرهم وتأميرهم ممتاز. خلينا نسحب لنا وحدة ونشوف شو وضعها. طبعا هيك تعملوا له برمة للسيخ كرمال تطلع مباشرة. بسم الله. شايفين لي على هالطراوي كيف قلبها مستوي إخواتي. مم. شي بشهي على الآخر. يعني الطعمة خرافية إخواتي، يعني على نظام ستيم راح تطلع معكم رهيبة على الآخر. بينما إذا بتسووها على جريل أو غير برنامج راح تطلع معكم ناشفة وبصراحة ما راح تتاكل. طبعا مباشرة بنلحق اللقمة بالكول سلو، يعني مثل ما انكم شايفين كمان طالعة خرافية. وإذا عجبتكم الوصفة إخواتي لا تبخلوا علينا بالإعجاب بالفيديو ومتابعته وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. وسلام.